في هالمسألة معطى ست معادلات لخطوط، وفيه 6 خطوط مرسومة ومرقمة بL1 إلى L6، والمطلوب تحديد وش هي الخطوط المقابلة للمعادلة. المعادلات هي y زائد 1 يساوي 0، 2y ناقص 6x زائد 6 يساوي 0، 3y زائد 12x ناقص 6 يساوي 0، 2x ناقص 2 يساوي 0، 2y زائد 2x يساوي 2، 3y ناقص 6x ناقص 3 يساوي 0. الآن إذا نبغى نتعرف عن الخطوط، يمكن واحدة من الأشياء اللي نقدر نستفيد منها أن نعرف الميل. وخلنا نذكر أني إذا كتبت الخط على الشكل y يساوي mx على زائد b، فm بتكون الميل. فنبي نكتب الخطوط هذه على هالشكل. هذا هو y يساوي ناقص 1، الميل هو 0 في الواقع. خلنا أذكركم أن y يساوي b يوازي محور x، x يساوي a يوازي محور y. هذا ميله يساوي 0، هذا الميل غير معرف. فالآن أشوف أن هذا خط موازي لمحور x، عندي خط واحد موازي لمحور x وهو L6، فهذا هو L6. عندي بعد هذا الخط الرابع، خلنا نرقمهم 1 2 3 4 5 6. هذا هو x يساوي 1، هذا موازي لمحور y، وعندي خط واحد موازي لمحور y اللي هو الخط ال4. فالآن تخلصت من خطين، باقي 4. الآن هذا أكتبه على الشكل y يساوي mx زائد b. علشان أكتبه أنقل إلى الطرف الآخر، بعملها الواحد والباقيين ما نبعملها بالتفصيل. أنقل ناقص 6x زائد 6 الجهة الثانية مع عكس الإشارة، أقسم على 2، يشوف أن هذا y 3x ناقص 3. هذا ميله 3. الميل موجب معناها الخط متزايد، إذا زادت x تزيد y. الآن أطالع أشوف أن عندي في الواقع في الشكل خطين متزايدين. الخطين المتزايدين اللي هم L2 و L5، فهذا هو يا بيكون يا L2 يا L5، من متأكد الآن. هذا هو y يساوي، أنقل للجهة الثانية وأقسم على 3 ناقص 4x زائد 2. الخط اللي ميله سالب بيكون متناقص، إذا زادت x تنقص y، فهذا هو الميل. هذا منحدر إلى أسفل، هذا منحدر إلى أعلى. فأشوف أن أنت طالع، أشوف أن عندي خطين منحدرين إلى أعلى إلى أسفل عفوا، اللي هم الخطين L1 و L1 و L3. الآن أطالع هذا أنقل، تصير عندي y ناقص x ناقص 1. هذا منحدر إلى أسفل متناقص، بيكون على هذا الشكل بعد، فبيكون بعد يا L1 أو L3. هذا y يساوي 2x زائد 1، هذا منحدر إلى أعلى، L2 أو L5. فالآن باقي أميز بين الخطين المنحدرين إلى أعلى وبين الخطين المنحدرين إلى أسفل. خلونا نطالع كيف تغير الميل
هذا ميله 3، أول واحد رقم 2 ميله 3، رقم 6 ميله 2. شو الفرق بينهم؟ اللي ميله 2 إذا زدت وحدة في الأكس واي بتزيد وحدتين. اللي ميله 3 إذا زدت في الأكس وحدة واي بتزيد 3 وحدات. فأشوف إن اللي ميله 3 بيكون أشد انحدار من الخط اللي ميله 2. الآن أطالع الخطين، أشوف أن الخط اللي ميله الخطين L2 و L5 اللي ميله أشد هو L2، فهذا هو L2، واللي ميله أقل هو L5، فهذا هو L5. خلني أطالع عندي واحد ميله -4 وواحد ميله -1. خلنا نطالع وش يصير. اللي ميله -1 معناها إذا مشت x1 y بتنقص ب-1، بينما اللي ميله -4 إذا زدت x ب1 y بتنقص ب-4. فأشوف إن اللي ميله -4 بيكون منحدر أشد. عامة القيمة المطلقة للميل يعلمك شدة الانحدار. فأشوف أن اللي طالع الخطين اللي عندي اللي منحدر أكثر هو L3، فهذا هو L3، واللي منحدر أقل هو L1، فهذا هو L1. الآن حصلت الإجابة اللي هي L6 L2 L3 L4 L1 L5. أطالع الإجابات اللي عندي، أشوف أن الإجابة هي د. إذن الإجابة هي د.